السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى متابعين؟ النهاردة ان شاء الله فيديو جديد. هنعمل مع بعض فراخ محشية رز في الفرن، هنحطها في الكيس الحراري. بجد تحفة وسهلة وسريعة ومش هتاخد اي وقت، والفراخ دايبة دوب والرز مستوي وطعمه خطير. يلا بقى، ما تنسوليش في اللايك وفي الشير. اللي لسه مشتركش في القناة يا ريت يشترك ويفعل الجرس عشان يوصله مني كل جديد. يلا بينا بقى على الفيديو. اول حاجه هنا انا معايا معلقتين كبار من الزيت، ومعلقه صغيره من الملح، ومعلقه برضو صغيره من الفلفل الاسود، ورشه كركم، حوالي نص معلقه صغيره، وحطيت برضو نص معلقه صغيره من البابريكا. ومعايا هنا بصلايه مقطعاها في الكبه. هقلب كل ده بقى، وهجيب الفرخيه طبعا غسلها كويس ومنضفاها، وكنت نقعاها في محلول الملح. هنا بقطعها من الصدر كده عشان تشرب من التتبيله. هدعكها بقى بالخلطة بتاعتي، البصل والبابريكا والملح والفلفل، كل الكلام دوت هدعكها كده واسيبها تقريبا ساعة. لازم تدعكيها كده من كل الجوانب، ولازم اقل حاجة نص ساعة تسيبها في التتبيلة عشان اللحم بتاعها يشرب من التتبيلة دي. هنروح بقى على البوتاجاز نجهز الرز. معايا حلة فيها حوالي معلقتين كبار من السمنة، وبصلاية متقطعة. هحط عليها الملح والفلفل بتوعي، وكمان حوالي 3 فصوص توم مدقوقين. اول ما اشم ريحتهم بقى هنزل معايا بالكبد والقوانص مقطعاهم قطع صغيره كده يا دوبك يتشوحوا. وهحط كمان رشه قرفه صغيره كده. طبعا انا غسلت الرز وصفيته. هديهم تقليبه كده بس يتشمع كده بالسمنه. بصوا شكله بقى عامل ازاي. هحط حوالي نص كوبايه ميه، هسيبه بقى يتشرب خالص. وبعد كده هفضيه في الرز هفضي الرز في طبق يهدى، لازم يبرد تماما، وابتدي بقى احشي الفرخه بتاعتي. طبعا انا مولعه الفرن على درجه حراره 200. الفرخيه بتاخد تقريبا ساعه ونص، وبتبقى دايبه والرز مستوي، ما تقلقيش خالص. هنا بحشيها من كل الجوانب، من عند الورك كده وجوه الفرخه، واحاول بقى ايه اكتفها كويس كده. مش هتعرفي، ممكن بخيط دبارة كده تلفيها. عايزة تسيبيها من غير ما تقفلي الوراك كده مفيش مشكلة. هحاول بس اقفلها. وبعدين انا جبت الكيس الحراري حطيت فيه معلقة دقيق، وهحط فيها الفرخاية. عايزة تمسحيها كمان بمسحة دبس رمان مفيش مشكلة، بيديها طعم تحفة جدا. هقفله بقى وادخلها الفرن على درجة حرارة 200 ساعة ونص، وهنطلعها مع بعض تحفة. طبعا لازم نخرم الكيس خرمين كده عشان بس ما يفرقعش. بصوا واخده لون بجد تحفه. لازم نسيبها تهدى شويه علشان الكيس يسيب الجلد بتاع الفرخه. بجد تحفه جدا، لازم تجربوها وسهله جدا، وكمان الرز مستوي. ما تنسونيش بقى في اللايك وفي الشير والاشتراك في القناه اللي لسه ما اشتركش في القناه، ويا ريت تفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.